بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أفضل خلق الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الشعب السوداني الكريم، الشعب الصابر الصامد، الشعب المساند المكاتف للقوات المسلحة السودانية. شمال كردفان، جنجويد، تهديداتكم بقت كثيرة. الأبيض وما أدراكم ما الأبيض. الأبيض يا أخواننا ما بعيدة، الأبيض ما بعيدة. وشغل الميديا يا جماعة وجعجعة الميديا دي ذكرنا لكم قبل يوم، قلنا لكم الكلام ده ما بينفع وما بيفيد بشيء. الأبيض ما بعيدة. دايرين الأبيض، تعالوا الأبيض، الرجال قاعدين. نحن نثق ثقة تمامة في الهجانة بريش، نثق ثقة تماما بأن الهجانة قادرة إنها تحمي الأبيض. فالشغلة بتاعت الميديا وجعجعة الميديا، هو شفت الحاصل، شفت الحاصل غرب الأبيض ولا ما شفتيه يا جماعة؟ شغل زي بالطيران، لسه الجيوش ما جاتكم، ده طيران بس، ده طيران ومسيرات. انا لحد ما نصلكم داك معناه من القوي يصل. خلوا كلام التهديدات انه جايين الأبيض، تهددوا الأبيض والأبيض خاشيننا وبنسقط الأبيض. الأبيض ما بتسقط يا جماعة، حلم الجعان عيش. الليلة الحرب دي ليها 3 سنوات، 3 سنوات الهجانه مصندده، ثابتة مصندده الهجانه على مواطن الأبيض. ها لو بتتذكروا قبل اليوم الهجانات ديل بيجوا راجعين من المعارك، من خطوط النار، الشعب بتاع الأبيض كله بيستقبلهم بفرحة لانهم كلهم متكاتفين وثابتين يا جماعة، مترابطين مع بعضهم. فانت فيها ترابط، الجيش مترابط مع المواطن، مع الشعب المتواجد في المنطقة اللي قاعد فيها جزي، ما بتسقط يا جماعة. عشان كده شغله الميديا، الجعجعه والكلام ده كله ما بينفع. دايرين الأبيض، ديك الأبيض يا جنجويد، وبيناتنا الميدان زي ما قلت لكم. دايرين الأبيض، تعالوا عليك الله تعالوا.